أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كتاب الله أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كلام الله إعجاز كمثل الفجر قد بان، يروي القلب من ظمأ إذا ما كان عطشانا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. وقال تعالى: إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. إن الأبرار لفي نعيم في سورة الانفطار، وبعدها مباشرة في سورة المطففين: إن الأبرار لفي نعيم. تشابهت الآيتان في المبنى والكلمات والمعنى، وأخبرت إخبارا تقريريا وتحقيقا مبتدأ بنون التوكيد: إن الأبرار لفي نعيم. أن الأبرار وهم البررة الذين برت أعمالهم وقلوبهم، الذين برت أحوالهم، سواء كانت ظاهرة على أبدانهم بفعل الخيرات من إقام الصلوات وإيتاء الزكوات والكف عن المحارم، وسواء كانت في قلوبهم من إخلاصهم وعبادتهم ومحبتهم لمولاهم ولربهم ولتصديقهم بموعودات الله الغيبية. أولئك البررة الأبرار في نعيم. وجاءت صيغة نعيم مفردة لتشمل جنس النعيم كله ولتفيد كذلك الاستمرار الدائم، وأتت كما قال المتأملون والعلماء بصيغة التنكير لتهويل وتعظيم والتنويه بهذا النعيم الذي آلت إليه أحوال أولئك الأبرار. في سورة الانفطار جاء هذا الإخبار المقرر بقول الله تعالى: إن الأبرار لفي نعيم، بعد ذكر الله وخطاب الله للإنسان وتذكيره بنعمه وآلائه وعتابه له: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. وفي قراءة فعدلك بالتخفيف، وهي قراءة الكوفيين، وكلا المعنيين واحد. في أي صورة ما شاء ركبك، فاختيار الصورة ليس إليك ولكن إلى ربك، صورك كيفما شاء سبحانه جل جلاله. ثم قال: كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. والدين ها هنا المقصود به يوم القيامة. فالكافر يكذب بالدين وبالبعث والنشور والوقوف بين يدي ربه سبحانه وتعالى، منكرا لقدرة الله تبارك وتعالى ببعثه ونشره بعد موته، غافلا
ومتجاهلا ومتناسيا عما كانت حالة بدايته من خلق الله تعالى إياه من نطفة من ماء مهين وتربيته له. ثم أخبر الله تعالى أن الأبرار الذين آمنوا بالله وبموعود الله وصدقوا بيوم الدين إنهم لفي نعيم، نعيم دائم لا ينقطع أبدا، نعيم شمل حياة لا موت فيها، وشبابا لا هرم فيه، وصحة لا سقم فيه، ونعيما أبديا لا انقطاع له ولا منغص له. ذلك حين يفضون إلى موعود الله الغيبي الذي صدقوه في هذه الدنيا، تغيرت حياتهم الدنيا من أجلها. أما في سورة المطففين فالمعنى أيضا مقارب لما في سورة الانفطار، إن الأبرار لفي نعيم، ولكنها أشارت إلى الآيات التي بعدها، وهو الكلام عن الثواب الذي آلت إليه، وهو الكلام عن الثواب الذي آلت إليه حال الأبرار. إن الأبرار لفي نعيم، فأخبر الله عن حالهم في الجنة أنهم على الأرائك متكئون، والأريكة التي يتكئ فيها المؤمن في جنته كما قال تعالى في سورة الرحمن: متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان، على الأرائك متكئون. ثم قال الله تعالى مبينا ظهور النعمة وظهورها في وجوههم، تعرف في وجوههم نضرة النعيم في قراءة، وتعرف في وجوههم نضرة النعيم. ولم لا، وقد أفضوا إلى موعود الله الغيبي وإلى دار الخلد التي لا نفاد لها ولا نهاية لها، وإلى رضا الله تعالى الذي حل في قلوبهم، فاطمأنوا إلى ربهم وعلموا أنه لا يسخط عليهم أبد الآبدين، فلو أنهم لم يعطوا شيئا إلا أن الله رضي عنهم فلا يسخط عليهم بعده أبدا لكفاهم نعيما. فتشابهت الآيتان، إن الأبرار لفي نعيم في سورة الانفطار، إن الأبرار لفي نعيم في سورة المطففين، على أن التي في سورة الانفطار أغلب ما فيها هذا العتب الذي جاء على الإنسان وتقريره به وتذكيره بأنه لو فاته الإيمان بالله وبموعود الله سيفقد هذا النعيم الذي أفضى إليه الأبرار، وسيكون حاله إلى الجحيم، وإن الفجار لفي جحيم. بينما في سورة المطففين إن الأبرار لفي نعيم تكلمت عن النعيم الذي آل إليه حالهم وإلى الخلد الذي أفضوا إليه بإيمانهم بربهم سبحانه وتعالى، وبما صبروا في هذه الدنيا، وبما أسلفوا في الأيام الخالية. أسأل الله أن يجعلني وإياكم من عباد الله الأبرار الذين هم على الأرائك متكئون تعرف في وجوههم نضرة النعيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. ومن يتلوه أحياهم وأبعد عنه